طالب وكلاء بيع السيارات في الجزائر رئيس الجمهورية بالتدخل السريع وحل المشكلة المتعلقة بملف استيراد السيارات الذي توقف منذ 4 سنوات. جماعة، ما يخفاش عليكم بلي هذه قريب عام ونص وحنا متريسين على المزلج هذا بلدي، ولازمنا ننظروا بنتيجة زينة مفيدة للشعب. استيراد السيارات الأقل من 3 سنوات بداية من مارس القادم. أخيرا ستتناقص أسعار السيارات يا برين، أليس كذلك؟ ترى أي سيارة سأشتري الآن؟ ما الذي تقولانه؟ نعم، هذا ما قاله عبد المجيد تبون في آخر خرجاته. من هذه اللحظة ستنهار أسعار السيارات يا بنكي. أي سيارة ستشتري؟ سأشتري خمسة من الماروتي بخمسة ألوان يا برين. أجل أجل. السلام عليكم خويا. السلام ورحمة الله، مرحبا بك خويا. خويا، انتم شركة جيري؟ شركة شيري وليست جيري. كيف كيف، المهم قالوا لكم دايرين promotion شابة، انا قلت ندفع dossier، تعطوني طوموبيل تاع 200 مليون. سبحان الله، توحد ربي خويا، واش دار لها هذه؟ شحرها ولا كيفاش؟ خيوش l'Algérien يخدم، وفر له الامكانيات برك يدير لك العجب. كاينه، بصح سامحني، هذايا شحرها ولا كيفاش؟ ما راه يرجعها مرسيدس، يرجعها مرسيدس يا دقيوش. لو كان زدنا له شويه وقت يرجعها طياره كاع. نقول لك حاجه يا بقيوش، l'Algérien مسكين انسان خدام برك محقور. يا الحاج، واجدة طونوبيل تاعك؟ لا لا، بارك الله فيك، رانا نشوفوا فيها. بصح سامحني، يا تشحار انت يا vive عليك، انت vrai فنان. يا الحاج، ماشي هذيك، هاي الكروسه ديالك. يرحم باباك، لا لا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله، الحاج مرحبا بك. وليدي، انا عندي واحد 42 سنة ملي دفعت عندكم واحد ال dossier هكا تاع الشيري ولا هذيك. إيه، الله يبارك الحاج، كبرت يا. شوف الحاج، هذه التالية، روح زيد تصبر شهرين، إذا ما صتهاش أنا نجيبها لك. نزيد نصبرو يا ولدي؟ يا لها ولدي، انا بغيت عندي الدراري دوك يحوشوا، راهم كبروا وربوا ولادهم كاع. يا ودي روح الحاج، راك مقلق، روح روح زيد دير عمره وروح روح. عمرو صح وليدي صح، قال لي انا واحد 4 ايام ونتوفى. لا لا، ما تموتش، انت تموت وشيري ما تموتش. تفضل روح روح الحاج، روح روح الحاج، دينا بدعوة الخير، روح. صح، شحال زيد هكاك نصبر؟ واحد 8 سنين هكا. يا حاج، اودي انا صبرت بس. الحاج مات، الحاج، les ambulances، les ambulances. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وليدي، مرحبا. خويا، normalement بويا دار عندكم commande واحد العام على شيري ولا جيري. بوك؟ ايه. شكون بوك هذا؟ هو مات الله يرحمه شغل. الله يرحمه مسكين. ايه، شغل طولت عليه شويه، قلت له اصبر غير 4 شهور، هيا فات 42 سنه ومازال ما جبتولوش. لا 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 لا، انت مقلق، انت تجيب معلومه faux. الحاج مقلق، انا الحاج قلت له اصبر 4 شهور و7 سنين ويجي عندي. او قال لي هو قبل ما يموت، كنا كنت صغير كي درت ال commande، هيا كي قبل ما يموت كنا نروحو نجيبو غير ديك الطوموبيل الورث. لا لا يا وليدي، مازال يا وليدي، مازال مازال ما وصلتش. مازال؟ مازال تا وليدي، مازال. ايه، شحال نزيد نستنى؟ زيد صبر كيما بوك. إيه، و 42 واحده اخرى. ايه، وكي تموت يدفنوا قدامه وشيري مازال ما جاتش، اي والله.